السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، نهار مبروك وليلة سعيدة لكل الإخوان الذين لازالوا ينتظرون هذا الفيديو، ويصبح على خير كل أخ وأخت خلدوا للنوم. إخواني أخواتي، قبل ما نبداو في أي حاجة كنقول لكم الله يحد الباس والله يشافي كل مسلم على وجه الأرض، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، والله يحفظ بلادنا المغرب الحبيب من أقصاه إلى أقصاه ومن أقصاه إلى أقصاه. والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، والله يحد هاد الباس، والله يحفظ خوتي المغاربة كذلك خارج أرض الوطن. إخواني، كالعادة للتذكير فقط، ذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. إخواني أخواتي، التزموا بما جاءت به حكومتنا على لسان وزارة الداخلية ووزارة الصحة حتى نتغلب على هذا الوباء. إلزموا بيوتكم لتحفظوا أنفسكم وأبناءكم وإخوانكم والمقربين إليكم. إذن بداية أسبوع موفقة، وأتمنى للجميع الشفاء إن شاء الله. دونك بالنسبة لهاد الأيام اللي دازت ما كناش كنديرو التحليل، ما كناش كنعطيو برونوستيك، نظرا لأن الكورسات ما كانوش كيكونوا انترناسيونال، اللي كانوا كيجيو ما كانوش كيكونوا انترناسيونال. وهذا نزولا عند رغبة المشاركين ديالنا اللي كيحبونا ويحبوا القناة، وحنا كنمشيو بالطلبات ديالهم. قال لك الا ما كانش كورسا انترناسيونال ما ديرش لنا التحليل والبرونوستيك، وحنا كنلبيو الطلبات ديال الاخوان ديالنا اللي كيدعمونا ويشجعونا واللي كنشكروهم من هذا المنبر إناث كانوا ام ذكور. كنشكروا الجميع اللي كيدعموا القناة سواء داخل او خارج ارض الوطن، كما اننا لا نبالي بالانتقادات من بعض الإخوان. لا ندري لماذا، هل هو حقد أم والله أعلم. على أي ننتقلوا للتحليل ديالنا ديال الكورسة ديال غدا إن شاء الله، اللي غدا تكون لو كينتي ديال لو 6 كات 2020 أوستيرساند في السويد 2140 ريونيون 1 كورس 7 كورد أغوش ديور بحال فانسن 14 بارطون 14 بارطون. الديبار غيكون في 19h36 سيتادير 8:25 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب. هاد الكورسة ديال 2140 وغيكون فيها الركيل ابارتير دو نيميرو 10، من 10 الفوق غادي نيرونديو 20 متر. اذا غادي ندوزو للتحليل ديالنا وغنبداو بلو نيميرو 1. هاد لو نيميرو 1 سي ان هونغر اللي عنده 6 سنين 6 ني با ريغوليي 0/3 دار 3 ديال الكورسات في هاد الباركور هذا، ما جات حتى فشي وحده فيهم. مي ديفيري دي زونتيريور حيدين له الصباط من لور بور لا بروميير فوا، وكي يجري مزيان في 2140 في دي زوتر بوديوم.
وغادي اون بروميير لين، دونك ما غاديش نفرطو فيه حتى ما حطيناش في لا سيليكسيون، غادي نحطوه بور اون سوربريز. غادي ننتقلو لانوتر كونكيرون اللي هو النيميرو 2. هونغر عنده 5 ديال السنوات، هذا ريغولي مي نص نص، ريغولي نص نص، 2/2 في هذا الباركور هذا. ديستانسي دي زونتيريور بور لا بروميير فوا دو سا كارير، وغادي في لا بروميير ليني، دونك اون فا لو غاردي بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. هاد لو دو هذا غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلو لان نوتر كونكيرون اللي غادي يكون هو الرقم 3. هاد الرقم 3 فيميلا نانا، عندها 5 ديال السنوات، ريغوليير مي نص نص، 1/4 في هاد الباركور هذا. دارت 4 ديال الكورسات، تبلاصات في وحدة منهم، ولكن سبيسياليست ديال 2140 في دي زوتر بوديوم. غدا اون بروميير لين، دونك il peut créer une surprise pour les places. غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هذا هونغر عنده 6 سنين، ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، مي كيتقن 2140، وغادي اون بروميير لين، دونك il peut le faire، وغادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا لنيميرو 6. هاد لو نيميرو 6 هذا نتوى فيميلا نانا، عندها 6 ديال عندها 7 ديال السنوات، 7 ني با ريغوليير، ولكن دايره 5/11 في هذا الباركور هذا، سيتادير هذه بنت التيران، وغادا اون بروميير لين، دونك اتونسيون هاد السيس هذا يقدر يدير شي مفاجأة كبيرة، دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص، وعلاش لا يكحلها كاع. غادي نمشيو لو نيميرو 7، ان اوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذا عنده 5 سنين، هونغر دو 5 ريغوليي مي نص نص حتى هو، ما عمرو دار هاد التيران هذا، جامي في سو تيران، مي مايور في 2140، واعر في 2140 في دي زوتر بوديوم في تيرانات اخرين. جا اون بروميير ليني بور اون بون بلاص، دونك هاد الست هذا غيكون في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص، يقدر يكون في لو جيملي غانيون او في لو جيملي بلاصي. غادي ننتقلو لان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8. حتى هو هونغر عنده 5 سنوات، 5 ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، دار هاد التيران مرة وحدة، ولكن دارها في 2640، ماشي في هاد لا ديستونس هادي. جا تروازيام في لو 29/3/2020، مي كيتبلاصا في 2140، وجا اون بروميير ليني، دونك غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9. هاد لو نيميرو 9 ما غيكونش عند الناس كاملين، كنظنش غادي يكون عند لي زوتر برونوستيكور كاملين. هو عودة فيميلا نانا، عندها 8 سنوات، هي راني با ريغوليير في لا ميوزيك ديالها، طالعة هابطة لا ميوزيك ديالها. دارت هاد التيران 9 ديال المرات، تبلاصات في 4 ديال المرات في هاد الباركور هذا. كتقن لا ديستونس ديال 2140 في هاد التيران هذا.
وجات في لا ليميت ديال الركول. دونك il peut créer une grande surprise ودخل تبلاصة avec une belle cote, pourquoi pas. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11. لو نيميرو 11 هذا هونغر عنده 6 عنده 6 سنوات ريغولي. دار كورسة وحدة في التيران هذا تبلاصة فيها. دونك 1 sur 1 ديفير دي زونتيريور محيدين له الصباط بور لا بروميير فوا من اللور. لو سول بيمول عنده هو انه غيروندي لا ديستانس ديال 20 متر. راه الا ديباسا هاد 20 متر هادي وتبلاصا بارمي لي شوفو دو تيت من الاول راه يبو كريي اون بيل سيربريز هاد العود هذا. اتونسيون ا لوي. دونك غادي ننتقلوا لنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12 رقم 12. هادي فيميلا نانا عندها 6 ريغوليير 2/4 في هذا الباركور هذا 2 sur 4 sur ce parcours. مي elle va rendre la distance غادا تزاد عليها هاد 20 متر. إلا حتى هي بحال 11 إلا ديباساتها وتبلاصات بارمي لي شوفو دو تيت في الأول. اتونسيون راه تقدر تكري اون بيل سيربريز وتكون في لاريفي. دونك غادي نحتفظوا بها. عفوا غنحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. كاين جوج ديال لي شوفو ما هضرناش عليهم هما الرقم 4 والرقم 10. الرقم 10 هو عود مزيان واعر ومي المشكل ديالو كيدير لي ديستونس طوالين بزاف وكيدخل فيهم. المشكل اللي عنده هو انه جوج المشاكل. المشكل الاول مروندي لا ديستونس مع هادو، والمشكل الثاني هو انه عنده اون رونطري يعني 5 شهور هادي وزياده ما جراش. سي بور سولا انا ما درتوش في لا سيليكسيون ديالي. مي نقدر نحطو بارمي لي سيربريز. ها هو في بالكم اللي بغى يلعبو ويغامر به بغى يدخلو لداخل مرحبا وبالصحه والراحه. بالنسبه لو نيميرو 4 نعود مزيان تا هو عنده اون رونطري، وهادشي علاش ما بغيتش تا هو ندخلو. ما هو يتساهل في الحقيقه مع جا في لا بريمير لين. دونك بالنسبه للاخوان ديالنا هادوك غادي نعطيه ليهم انايا، غادي نحطو ليهم من مور الاكس وانتم كيبقى الاختيار ديالكم. دونك غادي ندوزو لابواط نوار ديال القناه ديال فتحي حسن ولا سيليكسيون دابا ان شاء الله. دونك غادي نبداو بلا سيليكسيون ديالنا واللي غادا تكون كالاتي: 6 7 2 3 5 8 9 et 12. أعيد: 6 7 2 3 5 8 9 و12. أعيد: 6 7 2 3 5 8 9 12. بالنسبة للسيربريز غتكون 11 1 10 11 1 10 11 1 10. بالنسبة لا ديرنيير مينوت عندنا هنايا هي لو 10 كتشوفوها. لا ديرنيير مينوت عندنا هي لو 10. هدا لو كينتي ديال لو 6 4 ديال غدا ان شاء الله. بالنسبة لابواط نوار ديال لاشين فتحي حسن تيرف، العلبة السوداء ديال قناة فتحي حسن تيرف هي 8 10 7 et 14. أعيد: أرقام العلبة السوداء لقناة فتحي حسن هما 8 10 7 14. أعيد: 8 10 7 و14. إلى هنا نكون خوتي خواتاتي قد انتهينا من التحليل ديالنا من لا سيليكسيون ومن العلبة السوداء ديال قناة فتحي حسن. كنتمنى لكم التوفيق وبداية أسبوع موفقة، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه ويحفظ بلادنا
من كل مكروه، ويرفع عنا الله هذا الوباء في أقرب وقت إن شاء الله، باش ترجع الحياة عادية كيف ما كانت. وكنتمنى كذلك التوفيق للجميع، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ ملكنا الهمام والأسرة العلوية كاملة، ويحفظ مولاي الحسن. الله يوفقنا ويوفقكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء.